شكرا محمد، نشوفوا انه كان يتعرض الى وعكه صحيه. نحيي، انا عايش عند واحد الطفله، عندي دوك 6 mois انا معاها، نحييها. الطفله عاقد. ما نجبدوش اسمها، بارك الله فيها ويعطيها الصحه، وانا حابب نعاونها ويعطيها الصحه. لا لا، اسمح لي، كي تقولي اني عايش عند طفله هذه، وشنو طفلك عاقد عليها ولا؟ ما راني عاقدها لا ما والو، هذه حبيبتي. اعوذ بالله، يا ربي يحفظنا، كيف حبيبتك هذه؟ كيفاش حبيبتي؟ هكذا بلا عقد؟ زمان. جيراني جيراني تاع زمان. هذو جيرانهم. وعايش معاها مع ماليها؟ لا لا، مع ماليها وكلش. إما انا نقول انا عايش عند الناس، ما تقولش انا عايش عند حبيبتي. نحييها بلي بارك الله فيها ويعطيها الصحه. عطاو له بيت باش عندها باباها، عندها عندها باباها، عندها يماها، عندها اختها ولا.